سلام الفحلات، ان شاء الله يلقاكم فيديو هذا كامل لاباس وكامل بخير وكامل في صحة جيدة يا رب العالمين. بديت لكم la vidéo تاع اليوم بهذا التمور المعسله، بديت لكم la vidéo بحاجة حلوة، ربي يحل اياماتنا واياماتكم كامل كامل البنات. هذا التمور يعني منتوجات بلادي الحبيبة، ربي يحفظها وربي يحفظ امنها واستقرارها ان شاء الله، ويبعد علينا العدو يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. يعني تمور الجزائر غنية عن التعريف، تمور بنة يعني لا تضاهيها أي تمور يعني في العالم. كما قلت لكم ما شاء الله على بلادي الحبيبة. بديت لكم هذا الفيديو وهذا المقطع باش تشوفوا يعني طريقتي في الاحتفاظ بالتمر البنات كما هكذا. بهذه الطريقة يعني نحيلوا الأغصان هذوك ونديروا في porte-manger هكذا ونحطوا في الفريجيدير. هذه هي طريقة بسيطة، حبيت نشاركها مع خواتاتي العزاز البنات. la vidéo تاع اليوم راهي مشارجية، فيها وصفات وفيها روتين تحفيزي. واش نقول لكم، هيا ما تنساوليش هذاك ال like فضلا وليس امرا. وقبل ما نبداو اكيد راح نصلي ونسلموا على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. كما شفتوا هنا راني جبت العتاد كما يقولوا، العتاد تاع الغسيل ولا اسلحة تاعي الفتاكة، كما شفتوا ماهيش حوايج يعني كبيرة، l'eau de javel وسائل غسيل الاواني وصانيبو الامير، هذو هما البنات مستعمل. وهذيك المصلحة ما تنساوها ليش، ال balai اللي يدير تش تش تش، هذيك اللي نحب نسيق بها طلع لي ال moral، نحس روحي هكا صح درت انجاز عظيم. هاد الروتينات كما قلت لكم حبوباتي راهي روتينات تحفيزيه باش نحفزكم هكذا. الله الله عليكم اللي تكون عيانه ولا تكون dégoûtée وكارهه، كيما على بالكم الروتينات هذه تتعاود تما الخدمة نعاودوها نعياو ونملو اكيد. هكذا كي نتفرجوا les vidéos هذو رايحين نتحفزوا ونديرو شغلنا. هيا حبيبتي الغالية، اذا كنتي dégoûtée ولا كارهه تفرجي la vidéo، كي تكمليه ونوضي ديري هذاك الشغل اللي يستنى فيه. اول حاجة وقبل ما تبداي هكذا تسياق والتخمال، ابداي بروحك هي الاولى، لمي لي هذاك الشعر يا اختي العزيزة. اخدمي يعني، خلي روحك مرتاحة باش تخدمي à l'aise، تخدمي خدمتك متقونه كيما يقولوا، مش شعرك طالع في السما وانتي تخدمي حتى تفوتي على المراية ولا تخلعي روحك. ابداي بروحك هي الاولى كيما قلت لك، لمي شعرك، البسي حاجة تكوني فيها مرتاحة، ما تجيش هكذا تجرجري تلبسي قندوره تكركري وانتي تسيقي. وانتي انا بالنسبة ليا ما نكذبش عليكم نحب نلبس هكذا سروال ولا survêt، ولا كي نكون نسيق نحس روحي مرتاحة اكثر، surtout يعني اللي ساكنين وحدهم. كيما راكم تشوفوا هنايا البنات، سيقت la chambre تاعي هي الاولى كملتها وراح ندير لها صانيبو. انا كي نسيق ندير ب chambre يعني نكمل، ما نديرش الماء كامل، يعني ما نفرغش الماء في البلايص الكل. كيما على بالكم عندي ولاد صغار وكلش، نبدا ب chambre تي هي الاولى نسيقها ونشفها مليح، نخليها تنشف، ندخل ولدي الصغير هنايا فيها ونكمل كامل البيوت يعني بالوحدة، يعني كيما قلت لكم ما نلوحش الماء كامل ديار. هذه هي طريقتي يا البنات. كيما قلت لك اختي العزيزة، ابداي بروحك هي الاولى، فحفحيها وطلعي شعرك مشطيه، البسي حاجة تكوني فيها مرتاحة باش تخدمي à l'aise، وفحفحي روحك وستيكي روحك، ما تقوليش راني رايحة نخدم رايحة ندير الشغل على وين نعدل روحي. لا لا اختي العزيزة، طلعي ال moral لروحك برك هكي على بالك باش تخدمي مرتاحة كيما قلت لك. والبابوش ممنوع يا اختي، ممنوع. انا اكره حاجة عندي وحده normal قري مش تسيقه، تكون عندك خدمة هكا في الدار طيبي وشغل هذاك وتعودي تكركري هكاك بالبابوش هذاك، يعني راهو يدير، فهمتوني يا اخي. كي عاد الشتا راني تفكرت هذاك البابوش، خاطر انا ثاني نحبهم، بصح ما نحبش وحده تخدمهم كي تكون دير في الشغل هكا تاع الدار يثقل، تعودي تكركري في رجليك، تعودي يعني حاجة يعني مش مليحة خلاص. كيما نقولوا لازم ديما تكوني نشيطه، باش تبقاي رشيقه. هذه هي البنات، النشاط والحيوية كيما قلت لكم. حاولي ديما ديري الحوايج اللي يخليوك تلبسي الحوايج اللي يخليوك ديما ناشطة هكذا، مش تكركري كيما قلت لك. حوايج اللي يعيوك ولا يديرونجيوك évitez هم. هذه هي باش تكملي شغلك ليه ليه وتقعدي ترتاحي، مش نهار كامل وانتي تكركري، لا شغلك تكمليه لا انتي قعدتي ارتحتي لا والو. وقت تاع الخدمة البسي حوايج اللي يخليوك تخدمي هكذا بنشاط. كيما شفتوا البنات كملت ال chambre تاعي. وجيت هنايا لل chambre تاع ولدي هي ثاني، نحيت كامل السرير هذاك تاعو نحيته وجبته. يعني اليوم درت تنظيف عميق كما نحيت كلش، même هذاك البيرو كنت جبته، هذوك القجور كامل كنت جبتهم نحيتهم وجبتها bien يعني. وزيد هنا كنت مرتاحة. ولدي هذاك ولدي يعني متوسط داه باباه معاه خرجوا، هو اللي عياني بزاف. راكم تعرفوا الولاد في l'âge هذيك تاع عامين وعامين ونص يتحركوا، راكم تعرفوا. قلت لباباه يديه معاه، ويعني راني نخدم مرتاحة كيما هكذا، وقلت نصور لخواتاتي ن partager معاهم هكذا. كملت هكذا كيف كيف كيما درت ل chambre تي، جبت الماء هذا كامل حكيتها bien، وندير هذا يعني الصانيبون. انا نحب نديرو مع هو و lave-sol هذا، يعني تقدروا ديروه مع الماء وتقدروا تسيقوا به، هو بعد يزيد la brillance لل carrelage ولا la dalle de sol. انا نحب نديروه هكا مع النشافه باش تقعد الريحة تاعو يعني قوية هكذا. البنات كيما راكم تشوفوا جبتها كامل قاعدة نشف فيها ثاني. ال tuyaux حليتهم هما الاولين، وش هو اللي كي نكمل la chambre تنشف برك نعاود نقفل. الايامات هذو راهم هنايا كان واحد الاخر chantier قدامي بعد en face للدار، يعني كارثة الغبار، كارثة كارثة. وانا ما نقدرش ما نحلش malgré في البرد، ولا لازم نحل الدار هكا تتهوى. الغبار دار فيا حاله حاله، malgré هكا كيما راكم تشوفوا نسيق وكلش، العشية نعاود نجبد يعني يعاود يولي لي كيما كان. ربي قدرنا وخلاص. هذه هي البنات، هذا الروتين تاع اليوم راهو روتين تاع الخميس والجمعة، لميت لكم يومين مع بعضاهم، درت لكم روتين تاعي تاع الخميس وتاع الجمعة هكذا باش تستفادوا اكثر يعني من la vidéo. نحب هكذا انا ال ménage هذا الكبير نحب ديما نديرو بالخميس باش نهار باش الجمعة هكذا نرتاحو فيه. jamais نخدم بالجمعة، اللي يعرفوني يعني واللي متبعيني من الاول jamais ندير ال ménage بالجمعة، juste نطيب لهم هذا مكان، نحبهم يقعدوا مرتاحين وكلش. يعني اللي خدامات obligé عليهم يخدموا بالجمعة هذيك حاجة اخرى، بصح اللي قاعدة في الدار يعني ماهيش خدامه نقولها évitez يعني هذاك ال ménage تاع نهار الجمعة، خليوه يعني للعائلة تتلم فيه وترتاح فيه. و des fois هكا تكون الدنيا نظيفة، ما نديرش حتى نهار الحد وندير ال ménage. تما انا اليوم درتو بالخميس كما راكم تشوفوا. جبت ثاني، ما عنديش ال meuble بزاف البنات، ما عنديش حوايج بزاف. هذه هي، جبت هذوك les banquettes ثاني درت موراهم، غسلت les porte-balcon هذو ديما يتغبروا ثاني كيف كيف، ما غسلتهمش يعني للامانة، شللتهم هذا مكان بالماء، نحيت غير الغبار هذاك من الفوق، ما كانوش مسخين، شوية غبرة برك هكذا رشيتهم بالماء تنحاو كيما راكم تشوفوا هنايا. هنا كملت شنابر والصالون وقاعدة نجبد في ال hall، هذا هو اللي عياني يعني يعيني بزاف ال hall تاعي. والحمد لله كما يقولوا. هذه هي، هنا راني قاعدة نخرج في الماء البنات، ما حبيتش نخرج المراح الكبير، قلت نخرج لهذا parce que يدير لي الريحة، حاشاكم يخرج الريحة، نحب نعمره هكا بالماء، تسمى نديرلو نسيح فيه بزاف الماء باش تنحى هذيك الريحة. ان شاء الله تكونوا فهمتوني حبوباتي. واللي عندها نفس المشكل يعني تكثر الماء وخلاص، ما كانش حاجة كي الماء، هو اللي ينظف، هو اللي ينحي الروايح، هو كلش، هو الصح البنات. يعني ما تقلقوش رواحكم تقولوا les produits ولا ما على باليش وشي، الماء هو الصح. هذه هي، انا بالنسبة لي هذه هي. كملته وجبته مليح وقاعدة ننشف فيه، اكيد حليت البالكون هذاك باش ينشف لي فيسع. وهنايا كيما خرجت الماء المراح تاعي الصغير كيما راكم تشوفوا، جبت حاجة من البلايغ هذو كامل تاع الدار وتاع التواليت لحتهم في الكيروانه هنايا باش نحكهم ثاني. هذه هي، هذا هو البنات الروتين تاعي الاسبوعي. يعني ال ménage هذا ما نديروش كل يوم، ما نكذبش عليكم، نديرو خطره في السمانه. هذه هي، نغسل لهم les claquettes كامل، غسلت les sanitaires وال douche ثاني كيف كيف حكيتو، ما شاركتش معاكم كلش خاطر هذوك البنات نديرهم كل يوم، ال douche وال toilette حاشاكم نديرهم كل يوم. هذا الزايدة يعني التنظيف الاسبوعي هذا تاع السياق كامل نديرو خطره. هذه هي البنات، نغسل les claquettes هذوك كامل نحكهم تاع الدار كيما راكم تشوفوا. الرغاوي والرغاوي واش نقول لكم، يعني malgré نكون تعبانة وعيانه وكلشي، والله يلا الرغاوي هذو يزيدوا نشطوني ينحيو لي العيا. هذه هي البنات، ما كانش كيما نظافة كيما يقولوا، يعني ربي يدومها ان شاء الله وربي يعطينا صحيحتنا. هذه هي، محلى نقا لو كان ينقى لو كان يبقى هكذا يقولوا. كملتهم كامل هنايا، لهيت يعني خليت كلش محلول، ال hall هذاك خليته محلول باش يشيح لي هو ثاني ينشف. وانا نغسل هذو malgré تاع الدار بصح هكذا يتغبروا، هاكم تعرفوا لازم ندير لهم حكه حتى هما يعني كل سمانه. وهنا شبعتو مع كانت جات العين شبعتو ما، يعني اعزكم الله يطلق لي الريحة. هذا هو ال défaut اللي عندي، يعني كارثة. كي ندير له هكا الماء نهار اللي نسيق نشبعو ما ولا تكون العين هكا نفرغ فيه بزاف، يعني ما يديرش. هذه هي، غير كي نطول هكا نقعد 3 ايام ولا 4 ايام ما نلوحلوش الماء يدير الريحة. حاشاكم يعني واعزكم الله. هذو هما روتيناتنا البنات، هذه هي خدمة المرأة كيما يقولوا، ما تخلاصش خدمتنا، ما تخلاصش خدمة وحدة وتتعاود، لازم نتقنوها. وهذا مكان، هذا هو حطيتهم هنايا يشيحوا كيما راكم تشوفوا. كي كملت كامل ثاني جيت نمسح فيه هذو تاع القفايل هذو تاع اللومبات، مسحتهم حتى هما، ما درت والو. كنت انا هذيك شمختها برك لا شوية تاع l'eau de javel. هذا مكان راكم تعرفوا اليدين لازم ساعة ساعة حتى هما نضربوا عليهم، يعني دورة كما يقولوا، ما ننساوهمش. هذه هي البنات، هذا هو السر تاع الدار باش تقعد نظيفة. حاجة لازم ما تنسايها، كلش لازم يدك عليه، كلش لازم تفوتي عليه، كلش لازم تطلي عليه. هذه هي، لو كنت تنسايها الدار تنساك. كملت البنات ال ménage تاعي وهبط ظلمت الدنيا، المنظر اللي نحبوه كامل، وريحت اكيد. وهنايا صباح الجمعة، جمعة مباركة اللي شافوا لي la vidéo هذه نهار الجمعة البنات. كيما راكم تشوفوا صبحت دوشت وستيكيت روحي، لبست la robe هذه راح جايتني عزوزتي. كيما راكم تشوفوا مشط شعري، يعني كيما قلت لكم مش ننساو رواحنا. وهنايا جيت نوجد لهم كيما راكم تشوفوا راح ندير لهم العشاء. درت الفلفل هو الاول، الشليطه هي الاولى كيما تعرفوني. هنا صورت لكم هكا مقاطعكم، تعرفوا كي تكونوا مزروبين وطيبوا ما تقدروش تصوروا كلش. درت الشليطه هي الاولى اللي ديما نشاركها معكم في قناتي، والكسرة كيما راكم تشوفوا. وهنايا جيت ندير نوجد les épices تاع الحوت، راح ندير dorade يعني في ال four. درت les épices هنايا، شوفوا البنات درت الثوم وفلفل الكحيل والكمون يعني اللي ما نستغناوش عليه، فلفل الاحمر وراس الحانوت، ودرت المعدنوس كما راكم تشوفوا، والورقة هذيك تاع الرند يعني، وشوية تاع الماء باش نمشي هذيك باش نجري التوابل هذوك يدخلوا لي في الحوت. الحوت هذا كيما راكم déjà وجابوه لي يعني مغسول منقي، عاود شللته برك بهذا مكان. وهنا نداويه، هنا جابوه لي يعني مع الوقت قد ما خليتوش يعني شرب لي هذيك التتبيله. هو بنين اصلا dorade هذا يعني هو بنين. juste درت له هذا التوابل. وفي البلاطو ما درتش البطاطا parce que البطاطا تطول في ال four، الحوت ما فيهش روح يعني ما يطولش، وانا حبيته يجيني يتقريه وما حبيتوش يذوب، وكنت مزروبه كيما قلت لكم ما جابهوليش بكري. درت البصل والطماطم هذا ما كان في البلاطو، درت لهم شوية فلفل كحل وملح، و bien sûr شوية من التوابل هذوك اللي بقاو لي تاع الحوت. والحوت هاو يطلق البنه تاعو يعني مع الشكشوكه هذيك تولي شغل شكشوكه une sauce هكا. ان شاء الله تكونوا فهمتوني. هاي التصويره هاي واضحة، حبيت نشارك برك معكم واش طيبت. عجوزتي تحب بزاف الحوت، كنت نديره لها. غلفت البلاطو تاعي بال papier cuisson الالومنيوم وحطيته في ال four. وهنايا البنات درت شوية تاع شوربة، درت شوربة vermicelle طيبتها بشوية دجاج عادي، بصل وثوم راكم تعرفوا les épices. وهنايا راني رحت الشوربة تاعي خلاص، كي على بالكم ال vermicelle ما نديروهاش حتى قريب نحطوها. درت ال vermicelle ودرت شوية تاع دبشه. وهنايا سلاطه، وجدت زوج صحان تاع سلاطه، غليت زوج حبات بيض، راح نزين بهم السلاطه تاعي. كيما قلت لكم حبيت نشارك معكم هكا مقاطع اللي تحب تدي افكار، اللي عندها عرضه ولا تحب هكذا دير المهم تستفادوا. انا متاكدة بلي la vidéo تاعي راح تهزوا منه حوايج وخلاص. هذه هي البنات تزيني خي على بالكم خاطينيه، راكم تشوفوا درتهم في ساعة برك، شوية زيتون وشوية عظام، وهذه هي وزروديه درتها في الوسط. وهذه هي الطابله تاعي البنات. هذاك ال dorade تشوفوا كيفاه طابي شهي، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. اللهم دمها نعمه واحفظها من الزوال يا رب العالمين. هذه هي اللي حبت تدي افكار ولا نخليكم حبيبي الغاليين في امان الله.